السلام عليكم اصدقاء، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد غادي يكون رائع رائع جدا. اولا اذا كنتي اول مرة تشاهد قناة محتوى برو، ما تنساش تشترك معنا في القناة وتفعل الجرس فضلا وليس امرا. هذا الفيديو غادي يكون مميز. علاش مميز؟ مميز بزاف الاشخاص اللي كيعانيو من المشكل ديال الباي بال. شحال من فيديو درت ديال الباي بال والناس عندهم مشكل تلقاوه عن طريق رقم الهاتف او الايميل، او لا كاين اللي عنده الباي بال وما استطاعش انه يربطها بالبطاقه ديال ماستر كارد. وكل هاد العوامل غادي تلقاو الجواب ديالها في هاد la vidéo. ما عليك الا تبع معنا la vidéo من الاول حتى التالي باش تفهم مزيان. حتى نتايا الا ما كانش عندك المشكل ديال الباي بال، راه ممكن هذا الفيديو هذا ينفعك بزاف ديال الخدمات اللي غادي يكون ممكن نتايا كتخدم عليهم وعندك صعوبة فيهم ولقينا لك الحل. اولا خاص تكون عندك اللي هي المنصة ديال باينونس. اللي ما عندوش منصة ديال باينونس غتلقى في الرابط في اسفل الفيديو او لا في اول تعليق رابط ديال باينونس، يمكن لك تحمل المنصة ديال باينونس وان شاء الله يمكن لك غادي تخدم بها وتتبع الخطوات باش يمكن لك ان شاء الله تفهم اشنو غادي نشرحو. غادي ننطلقوا دابا في الشرح. Let's go. هذه هي المنصة ديال بينونس. من بعد ما كتكون بالتحميل ديال المنصة ديال بينونس وكتوثقها، كتكون عندك هاد الواجهة هادي. انا راه خليتها باللغة العربيه، هي المحفظة الرئيسيه. من بعد اش كنديرو دابا؟ ركز معنا مزيان باش تفهم. كنهبطو الاصبع ديالك، كتهبط هكايا ضغطه واحدة على الهاتف. هنايا World Card، غادي نهبطو لتحت باش نوريك فين غادي تلقاها. كتهبط هنايا، كنجيو ها هي World Card Crypto، غادي نضغطو عليها. انت من بعد ما كتخرجلكش هاد الواجهة، غادي نرجع غادي نطلع للفوق، نضغط عليها هكا باش نرجع من الاول باش تعرفوا اشنو كاين. انت من بعد كيطلبوا لك الايميل، حيت كدير الايميل كيتحققوا من الحساب ديالك، كيجيك واحد الكود في الايميل في الجيميل ديالك، كتدخلو كتخرج لك هاد الواجهة هادي. هنايا transaction recharge withdraw، مازال دابا البطاقة ديالك انت ما شريتيهاش. كنديرو باش نطلبوا البطاقة ديالنا، كتخرج لنا هاد الواجهة هادي. هنايا قال لك واحد USDT حتى ل 10000 USDT، كتقطع لك واحد في les frais كاين $1، حيت كتروشارجي الكارطه ديالك كاين اقتطاعات ديال بينونس $1، وهي مزيانه بزاف بالنسبة للناس اللي عندهم مشكل في باي بال ولا عندهم بزاف ديال الخدمات كيبغيو يشريو من الانترنت. يمكن لك بهاد البطاقة ماستر كارد تشري بها اي بلاصة في الانترنت، تبيع فيها وتشري فيها بطريقة اللي هي سهلة. مثلا غادي نشوفوا اش كدعم هاد البطاقة ديال ماستر كارد. هي تيقولك خاصها تكون في الولايات المتحده، هي United States، United States يعني الولايات المتحدة الامريكيه. غنشوفوا اش كدعم. هانتوما كما شفتوا ها هي ما كدعمش ال WeChat، ولكن كدعم Apple Pay، كدعم Apple Pay، كدعم Midjourney، كدعم الباي بال، كدعم كذلك علي باي، كدعم ChatGPT Plus، كدعم Apple Store، كدعم تويتر، وكدعم امازون، وكذلك جوجل بلاي. هادشي مجموعة ديال الخدمات اللي كتستافد منها الماستر كارد. داكشي باش لكم هذا الفيديو راه مهم بزاف الناس اللي تيخدموا في الانترنت وعندهم المشكل كيفاش يحولوا ال solde ولا كيفاش يشريو ولا كيفاش يبيعوا. هاد البطاقة راه كتسهل لك مجموعة ديال الامور. هنايا دابا غادي نضغطوا على la carte. الا بغيتي تشري la carte نضغطوا عليها. هنايا كتدخل الاسم الحقيقي ديالك اللي كاين في بينونس، يعني الاسم الحقيقي باش داخل اللي تيكون في عندك في العنوان ديال البطاقة الوطنية، كتدخلو. من بعد هنا تيقول لك $15 minimum، تروشارجيها ب $15، ماشي كتمشي لك ديك $15، يمكن لك تخدم بها اللي هي باش تكون عندك هذيك البطاقة ديال ماستر كارت اللي في بينونس، خاصك تكون عندك $15، وكذلك هذيك $15 كدار عندك في البطاقة وتيمكن لك تشري بها وتبيع بها. ال minimum كتبدا من $15 الفوق على حساب انت شنو بغيتي دير. من بعد كتدخل المبلغ اللي بغيتي وكتضغط على confirme. الا هو خاص يكون الحساب ديالك كي كنقولوا موثق ويكون عندك solde $15 ولا $20 تكون عندك في المحفظة ديالك ديال باينونس. هذا هو الشرح اللي هو سهل جدا ورائع بزاف ديال الاشخاص غادي يعجبهم وغادي تعجبهم هذا ماستر كارد، يمكن ليه يتعامل بها ويشري بها من الانترنت وكتدعمو وكيستافد منها بزاف ديال المسائل. تنتمناو الى عجبكم هذا الفيديو تبارطاجيوه مع الاشخاص باش يستافدوا حتى هما، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد، وتحياتي لكم، السلام عليكم.